Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors avant de commencer la vidéo, j'aimerais bien vous remercier pour vos encouragements, vos commentaires. Elle a la dernière vidéo اللي حطيت حصيلة السنة في كندا et aussi نعتذر منكم, je vous ai promis نحط لكم la vidéo depuis 15 jours mais جا السفر la rentrée scolaire. المهم الروينه اللي كتجي مع الكتوبه ان فيت ما عندناش هنا الكتوبه بزاف صراحه مي غير داك الستريس خصهم يدخلوا لي ماسك كوفيد. مي الحمد لله هنا يعني لا سكولاريتي او لا رونتري سكولير سيتي با ان شوا مي اوبليغاتوار نصيفطو الدراري والدري اللي ما غاديش يمشي اولا لي بارون انهم اختاروا ما يمشيش il doit présenter un certificat من عند الطبيب كونكو هاد الوليد ما كاين انه يرجع من راسه سا ريبريزونط ان ريسك اللي هو فوالا. سينون لو سوجي ديال هاد لا فيديو نورمالمون خصها تكون على الشتاء في كندا مي غادي نمشيو مع الموسم اللي هو لا رونتري سكولير. جو في vous parler un peu على لا رونتري سكولير. Alors, je disais ان شاء الله هاد لا فيديو غادا تكون على لا رونتري سكولير او كندا. غنشرح لكم كيفاش قيدنا وليداتنا والمراحل اللي دزنا منهم. كيف ما ديجا قلت في لا ديرنيير فيديو، اول حاجه الواحد خصو يجي يقلب عليها هنا هي الكرا. لحقاش بالكرا باش تعرف ولدك المدرسه اللي غيقرا فيها، حيت لي زيكول بوبليك على حساب الكارتي اللي ساكن فيه. وفاش كتمشي كتقيدو كيطلبوا منك الكونطرا دو باي ولا كارت اخ بي. اللي ما كانش عندك لا كارت اخ بي كتعطيهم ان فيت لو بابي اللي كتوصل بها فاش كتكون قبل ما تجي لكندا، وكيقيدوه لك. ولوغ دو لانسكريبسيون كيديروا معاه ان انتروتيان، يعني تيت تيت مع ولدك كيشوفوا النيفو ديالو في الفرونسي، واش غادي يمكن ليه انه يكمل في اون كلاس ريغوليير صافي في كلاس عاديه مع الوليدات اللي ديجا مقيدين وديجا بادين هنا، او لا غادي خصو يدوز اون كلاس d'accueil. Classe d'accueil, c'est pour les étudiants étrangers. Les classes d'accueil qui سهلوا l'intégration في le système scolaire canadien بزاف. كتلقى فيها des enseignantes في القسم ça dépasse pas 16 étudiants، وكتقريهم لو بروغرام ديال بروميير اني او لا دوزيام اني او لا بري سكولير على حساب هما الى نيفو خصهم يكونوا فيه. غير هو كيكون مخفف شويه، يبرين اون كونسيديراسيون انهم ما كيهضروش فرونسي كورامون او لا كيهضروا دوطخ لونغ. انا راه شفت ديكا اللي ناجيين من الشينوا ما كيعرفوش حتى يعني ما تفوش معاه هلو وليدات صغار ما كيعرفوش كش كتقول. وتبارك الله يعني ما كملوش حتى العام كيف ما عرفتوا الكونفينمون تحبسات القرايه وكلشي ما كملش حتى العام، وكتلقاهم ولاو كيهضروا مزيان. اصحاب ولدي كيهضروا مزيان فرونسي، ياريف ا سيكسبريمي وكيفهموا كش كتقول. يعني لو سيستيم هنا كنديان بور لو نوفيل اريفون لي تري تري ديفلوبي، وما تخافش على ولدك من الانتيغراسيون نهائيا. Alors une fois qu'il كمل une année, c'est l'enseignante qui décide واش ولدك غادي يبقى في كلاس داكوي او لا يكمل في اون كلاس ريغوليير على حسب النيفو ديالو، على حسب لانتيغراسيون ديالو، لادابتاسيون ديالو سيستيم سكولير كنديان، واش غادي يمكن ليه انه يكمل في كلاس ريغوليير. ولكن الا بقى في كلاس داكوي سا با دير كو كلاس داكوي كيشدوك يحطوا فيها كاع هذوك الوليدات اللي ما كيعرفوش يهضروا الفرونسي او لا لي نوفيل اريفون. لا، كلاس داكوي كاين فيها بروميير اني دوزيام اني تروازيام اني، يعني الي ادابتي النيفو ديال ولدك. صافي تسمع كلاس داكوي ما تخلعش عادي، ولدك غادي يكمل الباركور سكولير ديالو سون زوكان بروبليم. Alors une fois qu'il كمل une année, c'est l'enseignante qui décide واش ولدك غادي يبقى في كلاس داكوي او لا يكمل في اون كلاس ريغوليير على حسب النيفو ديالو، على حسب لانتيغراسيون ديالو، لادابتاسيون ديالو سيستيم سكولير كنديان، واش غادي يمكن ليه انه يكمل في كلاس ريغوليير. ولكن الا بقى في كلاس داكوي سا با دير كو كلاس داكوي كيشدوك يحطوا فيها كاع هذوك الوليدات اللي ما كيعرفوش يهضروا الفرونسي او لا لي نوفيل اريفون. لا، كلاس داكوي كاين فيها بروميير اني دوزيام اني تروازيام اني، يعني الي ادابتي النيفو ديال ولدك. صافي تسمع كلاس داكوي ما تخلعش عادي، ولدك غادي يكمل الباركور سكولير ديالو سون زوكان بروبليم. ندوزو لا فورنيتور سكولير. هنا ما كتشريش المقررات نهائيا، كتشري واحد المجموعه ديال الدفاتر، صافي 5 كايي انتر كاي ديكزيرسيس اي كاي ديكريتور، وكتاخذ الملونات الاقلام. المهم غنخليكم مع اون بتيت فيديو سجلتها لافي ديال لا رونتري سكولير وجدت فيها لي كارطابل ديال الوليدات بوغ افوار اون ايدي بلو كلير على كيفاش كنوجدوا لا رونتري سكولير ici au Canada. Bonjour tout le monde. Alors pour هاد la partie ديال la vidéo صورتها لكم لافي ديال la rentrée officielle للمدرسة. En fait, je voulais
ولا تكون عندكم واحد الفكره على لا فورنيتور سكولير ايسي او كندا سا ريسامبل كوا اكزاكتومون. ما جينيرالمون ما عندناش المقررات و يعني ما كنمشي حنا اللي كنشريوهم، كيتعطاوهم في المدرسه وجونغ ما كيفوتوش 3 ديال المقررات يعني في البروغرام كامل. و بوغ لا فورنيتور كيكون عندك هادي باغ اكزومبل سي بوغ لا بروميير اني، عندك هنا هاد لا تروس هادي جونغ بحال بواط اون بواط كدير فيها داكشي اللي غيخدموا به في الاول. هنا منجاره، عندك هاد الباطون ديال السقا، المقص، وكاين هذا ديال بوغ لي كرايون كولور، وعندك هنا لي فاتر كديرهم ليه في بلاستيكه بوحدهم حتى كيحتاجوهم عاد باش كيجبدوه ليهم. كاين هنا هاد لي ديوتونغ، لي ديوتونغ بحال الكلاسورات كيديروا فيهم لي ديسان ديالهم، لي طرافو، لي زيكزامان، كيبقاو يصيفطوا لك تقريبا كل بحال كنقول كل دوره عندهم هنا كيصيفطوا لك الطرافاي ديال ولدك. وهنا سي لي كاي ديكزارسيس اي لي كاي ديكريتور. صافي عندك 5 ديال لي كاي هنا، 5 ديال لي ديوتونغ، و اون تروس كرايون دو كولور دو بوا، وعندك هاد بلاستيكه فيها لي فوتر، وعندك هادو 24 كرايون امين ديال الكتبه، والقمه الصقا هادشي اللي كي نقولوا دي زيكسترا، حتى الا تقادا لهم هاد شي حاجه من هاد لاطروس كيعاودوا يجبدوا عليهم من هنا. صافي هذه هي لا فورنيتور ديال العام كامل، ما كنعاودوش نشريو شي حاجه اخرى. وكيف ما قلت المقررات راه هما اللي كيعطيوه ليهم في المدرسه. صافي ولي كارطابل انا جو فو كونساي الناس اللي يلاه جايين جداد، جو فو كونساي هاد لا مارك هادي روتس. هاد الكارطابل من العام اللي فات ويعني فريمون سافو الكو. بشحال خديناها ب 30 دولار فيغ ديك 30 دولار، مي فريمون صحوا العمل من كوسكو. حتى ان فيت بواطا لانج حتى هي خديناها معاها بوحدها، حتى هي بواطا لانج شي 19 دولار، يعني اون توتال كتطلع لكم تقريبا بواحد 50 دولار، مي فريمون سافو الكو. شكاره هذه باقا من داك العام، ضرب بها الثلج، ضرب بها الشتا، يعني واخا جلسوا في مارس مي نتوما راه كتبان فريمون بحال اللي جديده. انا راه ما عاودش صبنتها حيت ما استعملهاش بزاف وبقات نقيه، مع الجو اصلا هنا نقي والمدرسه نقيه بزاف ما كيتوسخوش عندهم الشكاير. فوالا يعني خديت وحده لاحمد وحده لفاطمه الزهراء بنتي الكبيره، وتقريبا لا فورنيتور ديال فاطمه الزهراء دوزيام اني سي لا ميم شوز فواغ ميم موان من هادشي. المهم على حساب لي زيكول، مي جينيرالمون كيكون في هاد يعني ما كيديباسيوش هادشي. لا فورنيتور ديال العام كامل هي هادي. بوغ افوار جوست اون ايدي ان شاء الله حتى غدا تشوفوا فلوغ ديال لا رونتري سكولار، كيفاش لا بريباراسيون ديال الوليدات. مالوغوزمون ما غاداش نقدر نخرج معاهم حيت جا ان بيبي على ميزون، مي فوالا ملي غنحاول نقرب لكم من الدخول المدرسي في كندا. هلو، هذا نهار واحد اخر ماشي داك النهار اللي كنصور البارتيه الاولى من لا فيديو، مي حبست ودابا جلست في نفس البلاصه، لبست نفس اللباس باش يبان بحال لا ميم فيديو. المهم فرشت راسي. anyway كيف ما شفتوا هذه هي لا فورنيتور سكولير اللي كيطلبوا في كندا كورون لاني سكولير. ما كيعاودش يقول لك جيب شي حاجه. انا بالنسبه ليا كتجربتي انا بتاتخ كو وي ولادي كيقراو غير حتى المارس العام اللي فات، مي ناس اخرين في الميم كارتي اللي فيه انا كيقول لك عمرهم ما عاودوا يطلبوا ما عمرهم ما عاودوا يطلبوا دوطخ فورنيتور. وي اوتر شوز بغيت نهضر عليها هما لي انسكريبسيون او لي فري دو سكولاريتي سي او كندا. كيف معروف يعني كندا لا سكولاريتي لي غراتويت، مي كاين دي فري كتخلصهم. باغ اكزومبل لي فري دانسكريبسيون هاد العام طلبوا لنا الاحمد 93 دولار وفاطمه الزهراء 93 دولار، و لو سيرفيس دو غارد حتى هو كتخلصوا. لو سيرفيس دو غارد كتحتاجو لولدك باغ اكزومبل كنتي كتدخل الخدمه بكري كتحطو في المدرسه قبل ما كيحلوا الباب. هو كيبدا من 7 الصباح ما كيسالي حتى 7 ديال العشيه. وكاين لو ديني هنا اونتر بارونتيز، الديني هو الغدا لانش، والسوبي هو العشاء، وغوتي هو الكولاسيون. المهم في المغرب كاين ناس كيقولوا الكولاسيون اوسي، مي فوالا هادو هما التسميات ديالهم هنا في كندا. كتخلص سيرفيس دو غارد الصباح، كتخلص سيرفيس ديني، وكتخلص السيرفيس ديال العشيه. مي لافونتاج سي كو كاين هادشي اللي رامبورسابل بار ليتا.
في الاخر العام او لابخي لا ديكلاراسيون دي زامبو راه كيعاودوا رومبورسوم لك اوسي بور لي اكتيفيتي باراسكولار لي سون بايونت ما بين 100 دولار حتى ل 140 دولار على حساب لاكتيفيتي اللي غدير لولدك. كي يونا بليزيور. عندك العام ما كنتش درت لهم، كنا يلا واصلين مازال ما عرفوش بزاف ديال الحوايج، من ان شاء الله هذا العام يلا غادا نقلب فيهم. وحاجه مهمه هنا الوليدات كيبداو القرايه بارتيغ دو لاج دو 5 او لا 4 على حساب الكارتي، على حساب المدرسه اللي غادي يدخل ليها ولدك. وحاجه اخرى بالنسبه للوليدات اللي زايدين افون اكتوبر كيربحوا العام، يعني كيدخلوا مع الموسم الدراسي. باغ اكزومبل انا عندي احمد زايد في اوت 2014، في 2019 قدر يدخل بريسكولير. فاطمه الزهراء زايده عندي في اكتوبر 2012، كان نورمالمون خصها تبدا دوزيام اني، مي حيت زايده في اكتوبر 2012 عطاوها بروميير اني، بحال اللي ضاع عليها عام. هنا الموسم الدراسي اولا السنه الدراسيه ديال الوليدات سي اللي زايد قبل اكتوبر كيدخل عادي، اللي زايد مورا اكتوبر كيضيع عليه العام. فوالا هادي بحال الشكل ديال حنا افريل مارس. فوالا avant la rentrée scolaire, l'école اللي غادي تقيد فيها ولدك او اللي قيدتي فيها ولدك غيبقاو يصيفطوا لك دي زيميل pour vous expliquer comment ça se passe par rapport à la rentrée scolaire. امتى خصكم تجيو les premières réunions, les journées pédagogiques ديال la première semaine اللي هي la dernière semaine ديال août. دابا هاد العام مع الكوفيد كلشي تبدل. باغ اكزومبل داك العام حنا لا dernière semaine كنا درنا demi journée pédagogique لفاطمه الزهراء والاحمد. احمد حيت كان بريسكولير صديق مازال ما دخلش البروميير اني، كنت مشيت معاه انا باش كتشوف الاستاذ ديالو وكتشرح لنا لو بلان دو طرافاي اللي غادي تخدم به مع الدراري. فاطمه الزهراء دخلت بوحدها وصافي حتى لا فان لا سيونس وخديتها. كنا دومي جورني بون ابري ديما كيبدا بثلاث اولا بلا ربعه يعني لا رونتري سكولير. ومن بعد لا سيمين دابخي صافي كيبداو البروغرام اوفيسيال صديق سبور القرايه الكتابه صافي كيبدا ما كيبقاش كيعطيك ديك السيمانه الاولى. فوالا كيف ما قلت لاندي مورا لا رونتري سكولير كيكون هي البدايه الرسميه ديال الدراسه في كندا. كيبداو لي زاكتيفيتي عاديين بحال اللي بادين دوبي 2 موا ولا 3 موا، ما كيكونش هذاك جوينه اولا مازال كتب ليه لا فورنيتور خصو هادي ويا سيغتان بارون peut-être que ما كيصيفطوش لا فورنيتور كامله. كيبقى لو سويفي entre l'enseignante et le parent، مي اغلبيه حيت كتكون لا فورنيتور باينه واضحه ما كتكونش يعني شي حاجه ما تلقاهاش ولا شي حاجه تلف فيها. سورتو الناس اللي كياخذوا لا فورنيتور قبل ما يوقع داك الزحام في المكتبه ولا يعني كتصيفط لولدك واجد كيبدا القرايه سون اوكان بروبليم. كيف ما شفتوا لا فيديو لا فورنيتور راه ماشي شي حاجه اللي غير الواحد غادي يقدر يتعطل عليها ولا يقدر يتلف فيها. Ça c'est d'un côté. Alors là, je vais vous parler. Le transport au Canada, على حساب شحال انت بعيد من ليكول كيكونوا محددين هما واحد المسافه. الا كنتي قل منها كتجي على رجليك، الا كنتي كثر منها ديك الساعه كيجي الترونسبور حتى الباب ديال الدار بور ريكوبيري الوليدات. كيكون لي عندك كونتاكت مع يعني مع الشيفور ديريكت كتعيط ليه امتى غتجي، اولا هو اللي كيعيط لك لا بروميير فوا كيقول لك انا راه في الباب واش ولدك غادي تهبطوا، وكيبقى الكونتاكت بينك وبين الشيفور حتى لا تعطل ولا شي حاجه كتعيط ليه ديريكتومون. و حسب ليكسبيريونس ديالي الترونسبور اللي كان كيجي وليداتي داك العام ما كانش كيفوت فيه 7 ديال 8 ديال الدراري. المهم على حساب كاين ترونسبورت كبار اللي كيهزوا حتى بتاتخ 20 دري، مي كيكون فريمون كبير رموق باش ترونسبور. فوالا سا سكي كونسيرن لو ترونسبور. ان دانيي بوين بغيت نهضر عليه اللي هو لا كاليتي ديال القرايه هنا في كندا. بزاف الناس جاو لكندا هنا، ماشي بزاف ولكن كاين واحد لا مينوريتي جاو هنا وما عجبهمش السيستم اللي كيقراو به، و لو كومبار السيستم ديال المغرب وكيقول لك المغرب كيقراو احسن من هنا في كندا. الاراء تحترم، كل واحد وكيفاش كيشوف الامور، كل واحد اي سون كادر دو ريفيرونس. بالنسبه لي انا حسب التجربه ديالي بنتي فاطمه الزهراء دازت 3 ans دو سكولاريتي au Maroc. احمد ولدي عام. انا جو رابيل بيان كو فاطمه الزهراء في البروميير اني في المغرب كان دوزات امتحان في النشاط العلمي. امتحان النشاط العلمي سولا واحد السؤال تصدمت، جبت نقطه طيحه يعني ما جابش المعدل. باش جيت نشوف الاسئله اللي حاطين من اللي عقلت عليه يعني داري ليها تفسير الجسم الساكن سكون.
كيف ما قلت لكم سولوا على السكون والحركه وديري ليها دي كازاكوشي وبزاف ديال الاسئله، وخص دير نعم او لا، نعم لا، خصها تكوشي واش دايرين شي اسئله الدري باش يقراهم. انا جاني نشاط علمي وفلسفه في دقه واحده، مي فاش قريتهم اي واز لايك سيريسلي من نيتكم واش ولد بروميير اني على الدوره الاولى كتسولوا هاد الاسئله؟ كيفاش بغيتيه يبغي القرايه، كيفاش بغيتيه يتحمس انه يزيد يعطي ويكون اكسيلون. المهم كيف ما قلت الاراء تحترم، مي انا هذاك الشيء اللي شفت في الامتحانات ديال بنتي الاسئله تحطوا لها سي دو غران نابورت كوا. الله اعلم نقدر نكون غلطه، مي انا كنشوف بنتي وشنو هي شنو تقدر تعطي، وشفت كيفاش كيقراو هنا صحاب لي بروميير اني كيقراوهم ا بوحدها، بي بوحدها، سي بوحدها، زائد بشويه عليهم ضربوا فيها مع 3 شهور، ناقص داتها لاخر العام، كيقريهم بشويه بشويه. هنا كيقريو الدري على حسب هو كيفاش كيفهم. كاين الدري اللي كيفهم في الورقه، كاين الدري اللي كيفهم هو كيلعب، كاين الدري اللي كيفهم انك وانت كتعاود ليه دي زيستوار. كتلقى الاستاذه عندها 16 دري في القسم، وكل واحد فريمون كتعطيه الوقت ديالو الكافي، ولا ما كانش هي قادر عليه بوحدها كتكتب لك كتقول لك راه بغيتك تعاونيني معاه على ولدك في الدار. وج مغابيل بيان كانت عندي ريونيون مع الاستاذه ديال فاطمه الزهراء، فاش مشيت جلست معاها شفت فريمون ترو سوربريز. السيده فاهمه بنتي، عارفاها بحال اللي جالسه معاها في الدار، كتقول ليها شنو كتبغي، ها شنو باش ها شنو كتبغي تلعب، ها شنو كتبغي ترسم، ها لي كولور بريفيري ديالها. سادير كو شي كيرز اباوت فاطمه، يعني ماشي غير خدامه باش تخلص. انا الله يحسن العوان المعلمين في المغرب، الشابوبا تبارك الله عليهم، كيديروا لو ماكسيموم ديالهم. اللي ما كيديرش خدمته الله فوق منا كامل. خلاصه القول اللي بغيت نقول، في كندا فتحات لك البيبان ديالها، حتى انت عطيها فرصه تعجبك، عطيها فرصه تبين لك ان البروغرام اللي كيقروا بهم الوليدات ناجح. ما غتحتاجش صراحه تبين لك انت دابا وتسناها واحد لا دوغي باش تبين لك، تسناها باش تبين لك في ولدك، ولكن هي راه مبينه للعالم كامل انها من احسن المنظومات ديال التعليم في العالم. انا ماشي هضره كنقولها من عندي، ما غتقلب في الانترنت غتلقى كنظام كلاسيا من الاوائل. ما غاداش نضربوا الشمس بالغربال. فوالا هذا تسكي كونسير لا سكولاريتي او كندا. نتمنى هاد لا فيديو تكون عجباتكم. غادي نسجل لكم فيديو واحده اخرى على الشتاء في كندا كيف ما طلبتوا، وعلى الولاده في كندا ان شاء الله. N'hésitez pas à liker cette vidéo, partager et commenter. Et merci beaucoup. Très bonne journée à tout le monde. Avant de finir la vidéo, j'ai décidé نديكم معايا نمشي نجيبو احمد من ليكول. معايا فاطمه الزهراء ومعايا جوديا. Let's go. Fati, you want to talk about Canada school? What do you think about Canada school? It's fun. Really? What do you like the most? I have teachers teach like Gabrielle. Like a bird on a You tree, have good work and good drawing. I'm just sitting here. You can I got time, play. it's clear to see. Music with sparks. Ride From up here, ride the craze. the world seems small. Like a car. Amazing. We can sit the teacher, they are nice to you? Yeah. It's so beautiful, you and me. Two teacher? Yeah. We meant to be I got Gabrielle. in the great outdoors, Madame? forever Madame free. Sarah? Okay. Do you like them?